الفلاحي الجهوي مدير صندوق الدعم الجهوي صندوق الدعم الاجتماعي. نبدا بانطلاق الموسم الفلاحي اللي الحمد لله استبشرنا خير بهذا المنطقه ونتمنوا المزيد، وكذلك استبشرنا بهذه التحفيزات اللي الحمد لله الفلاح مازال ما استفادش واستبشر خير. نسمع هذه التحفيزات والبرنامج اللي دارته الوزاره في 2023، منها دعم الاسمده الازوتيه اللي كانت كتعرف واحد الارتفاع مهول في الاسعار، وكان ملف مطلبي هنا في الغرفه كنا طلبنا عده دورات، والحمد لله الان الوزاره استجابت لهذا المطلب، ونتمنوا باش يكونوا تحفيزات ايضا في عوامل الانتاج، منها زياده في الدعم ديال البذور المختاره، لان الان القمح تقريبا 650 درهم، وراه الفلاح الصغير راه صعيب باش يكون في متناول اليد. كذلك الدعم الاساسي وهو كان ملك مطلبي دائما كما نطلبوا هو الدعم ديال المحروقات ديال الكازو. الان السيد مدير الجهوي راه كاينين جمعيات ديال المهنيين ديال ارباب الالات الفلاحيه، يعني خص هذا القطاع يكون يتشجع ويتنظم في اطار تعاونيات، يكون واحد الدعم مباشر للغازوال، ويدار واحد الغازوال اللي هو يعني مخصص يكون حتى اللون ديالو مغاير للغازوال ديال العموم في بعض كمثال بعض الدول. كذلك الدعم في ازمده لو فون لي زونغري دو فون حتى هو كنطالبوا باش يكون دعم كذلك في وكذلك بالنسبه للزرع المباشر اللي هي تقنيه جديده اللي جا بها الجيل الاخضر او المخطط الاخضر، اللي هي في حقيقه التقنيه اللي كتخفض من تكلفه الانتاج، ولكن كذلك توزعوا هذه لي سوموار. راه كاين بعض التعاونيات اللي ما عندهمش لي تراكتور، سيرتو هذيك لي سوموار راه ثقيله بزاف، الوزن ديالها فارغه طون 400، يعني كاين بعض الجمعيات والتعاونيات اللي خداوها السنه الماضيه وما استعملوهاش، راه مازال واقفه. يعني خصو يفكروا في الدعم ديال التراكتور لهاد الالات ديال السومار البدارات باش نزيدوا في النسبه ديال الاراضي ديال الزرع المباشر. كذلك بالنسبه للتدابير او البرنامج ديال التخفيف من اثار الجفاف اللي الحمد لله جا يعني خصوصا ودعم سلاسل الانتاج بالنسبه للسلسله ديال الانتاج الحيواني والحفاظ على الثروه الحيوانيه. كنلقاو بان الشعير الحمد لله كان واحد الوفره، وخير الدليل راه كان الاخوان مالنا وكاين الشعير وما داوش الفلاح، ولكن كاين بلوكاج ديال التغطيه الصحيه والكامل. يعني الا رفعوا هذاك التراكم ديال الديون او التراكم ديال هذيك الحصه ديال صندوق الضمان الاجتماعي، يعني دار فيه واحد الحل، يعني راه الفلاح كله غادي ينخرط في هذا. انا عندنا اشكال السيد مدير الجهوي دائما مع الفلاح شي واحد النسبه كبيره باغا تشطب، وبالتالي الا شطب على راسو من الفلاحه راه ما غاديش يكون حتى منتخب اعضاء تقريبا واحد النسبه كبيره. الانتخابات الجايه ما غنلقاو من غادي يمثل، ما غنلقاو على من غادي ما غاديش نمثلوا كاع الفلاح، راه واحد النسبه قليله غادي تمشي. كذلك بالنسبه هذا الشعير اللي هو كان مطلبي ايضا، وطلبنا باش غادي يكون شباك مفتوح، وكنتمنوا هذه المبادره. والفلاح خدا 20 خنشه 16 منطار، ومازال لان كما جاء في العرض ديال السيد الوزير مناسبه ديال انطلاق الموسم الفلاحي جا واحد النسبه كاينه 18 مليون قنطار، يلاه تخصص منها 5 مليون اللي هي كانت الصفقه الاولى، ومازال 13 مليون. ولكن كاين واحد الاجتهاد كذلك من بعد كتكون التوزيع ديالو على طريق اللجنه الاقليميه والكيتقصى العام الاقليمي، راه كاين لجان محليه بما فيهم اعضاء ديال الغرفه الفلاحيه التنسيق مع ممثلين السلطه المحليه. حنا مثال في المحمد الشمالي، دائره المحمد الشماليه اقليم الصفات، عندنا 8 الجماعات، لقينا 4 وراه الاخوان معنا الاعضاء، لقينا 4 الجماعات اللي هما عندهم طلب كبير،
وربعه ما عندهمش طلب. اذا الشعير ودار اجتماع وتعطات مهله اطار اللجنه المحليه، عطات مهله ديال 20 يوم لهذوك الجماعات اللي هما ما خصش عندهم الشعير، يعني ما كاينش طلب، ويعني بعد دازت 20 يوم دار اجتماع اخر وتقسمنا هذاك الباقي على الجماعات كلها باش الشعير يتوزع وندوزو للصفقه الاخرى. الهدف ديالنا هو الشعير خصو يدوز الاخر ديال نوفمبر ربما السي المدير الجهوي، خصنا نكونوا مسالين، يعني راه كاين اجتهاد لان خصو يكون من طرف اللجنه المحليه بما فيها السلطه المحليه واعضاء ديال الغرفه الفلاحيه ورؤساء الجماعات. بالنسبه للدعم ديال كذلك سلاسل او الثروه الحيوانيه، كاين الدعم ديال العجلات السيرف القصير، وحنا نتمناو باش يكون الدعم ديال العجلات ديال السيرف المحلي باش نشجعوا الفلاح، واخا تكون واحد النسبه قليله. وكذلك الدعم في الماشيه في الغنم، راه كنلقاو العدد والسي محمد راه ضحك عجبو الفكره عمار، لان بني مسكين كتعرف واحد قطيع مهم، ولكن مناطق اخرى راه اللي حافظ على القطيع ديال الغنم راه ماشي سهل السيد المدير الجهوي، خاص دعم لهذا النوع ديال سميتو ديال الماشيه بالنسبه للحفاظ على القطيع ديال الاغنام في الجهه. كذلك بالنسبه للدعم ديال هذا سلاسل الانتاج او الصنف النباتي، كنتمنوا بهذا الدعم هذا ديال الخضروات والتحفيز ديال الفلاحه باش نوفروا الاكتفاء الذاتي ونحافظوا على الامن الغذائي بلادنا. بالنسبه للسيناساس هضرنا عليه، بالنسبه للتغطيه الصحيه اللي هي كانت مهمه وكانت واش ملكي اللي خصنا نحاول نكونوا كاع شركاء في النجاح ديالو. بالنسبه لمكتب السلامه الصحيه السيد المدير الجهوي، كنتمناو في الحملات اللقاحيه تكون يعني مثل السنه الماضيه، وكتشمل ايضا لي بارازيت هذوك لي زونتي بارازيتير ولا المضادات، بالاضافه الى الادويه ديال الامراض المعديه وديال كذلك. بالنسبه للدعم اخوان دائما كيشاطروا للراي، بالنسبه كنتكلموا على الدعم بالنسبه للطاقه الشمسيه. السيد المدير الجهوي راه وصل الوقت ديالها، وحنا كنسمعوا دابا كاين غادي تكون واحد الارتفاع ديال البوطاغاز في السنه المقبله ب 10 دراهم ومن بعد، يعني حان الوقت بالاضافه الى الدعم ديال الغازوال اللي هو مثل المطلبي يطلبوا حتى هو تكون دعم ديال الطاقه الشمسيه وديال كذلك. واحد الملتمس اللي خلال كنا تكلمنا مع السيده المديره الجهويه على واحد نقطه البيع بالنسبه للبذور المختاره في النقطه ديال فيني 3 ولاد اللي كيستافدوا منها تقريبا واحد 5 جماعات، ولاد محمد، الخزازره، الحلاف، الولاد، المخيله، والان راه مسدوده مازال مسدوده، ربما كان المشكل ديال الموارد البشريه. نتمناو تحلوا في اقرب وقت، لان كاين واحد الضغط كبير على المركز ديال بلحمد، والفلاح صعيب باش ياخذ كونطار ديال القمح ب 650 درهم ويمشي يتنقل له 20 كيلومتر حتى المركز ديال بلحمد باش ياخذ هذا. بالنسبه للقرض الفلاحي السيد المدير الجهوي نتمناو باش تنزلوا تقربوا للفلاح وترجعوا الصوره، لانه تعرف واحد الوقت جفاف وكان هذا، يعني راه كان واحد التخوف كبير من القرض الفلاحي، يعني يكونوا حملات ويكون تنسيق مع اعضاء الغرفه الفلاحيه وتنزلوا للاسواق، يعني ويكون واحد التواصل مستمر مع الفلاحه ومع المنتجين ديال الفلاحه، باش الناس دابا ما عارفينش شنو كاين، شنو البرامج ديالكم، شنو نسبه الفائده، شنو المشاريع اللي غادي تعطيوهم المقاولين الشباب، يعني خص يعني تقربوا للفلاح. السيد المدير الجهوي الحمد لله راه كاين رغم بلادنا مرت واحد الازمه كبيره وهي الزلزال، الحمد لله الظروف راه يعني ما كنقولوش نسبيا ملائمه، ولكن الحمد لله كاين لما كنلقاو تحفيز في واحد العامل ديال الانتاج بالنسبه للفلاح، راه كنتسناو عوامل اخرى ان شاء الله في السنوات المقبله. وشكرا.